إزاي أرجع على القديم أو اللي أنا خدته بدون ما آجي على الجديد، وفي نفس الوقت برضك لازمًا أكون فاهم. أول حاجة أنت هتعملها هتعمل ملخص كويس جدًا من الملخصات اللي أنت بتعملها، ويكون بخط إيدك بحيث اللي أنت تكون فاهم كل حاجة أنت كتبتها، وبعد طبعًا ما تعمل الملخص ده بالقوانين بتاعته، هتبدأ بعد كده تختار من 5 ل10 أسئلة، أسئلة متنوعة على كل أجزاء المنهج اللي أنت عملتها، وتكون كويسة بحيث تبدأ برضك تشوف كل أجزاء المنهج اللي أنت عملتها، وده برضك هيكون حاجة كويسة أوي اللي أنت تبدأ تحل فيهم. تالت حاجة وتالت نقطة بقى هتجيب امتحانات من اللي هي امتحانات اللي بتكون في كراسة التمارين بتاعة المعاصر مثلًا أو كتاب الامتحان، تبدأ تحلها وتشوف الغلطات اللي أنت وقفت معاك فيها وتبدأ تراجعها. من هنا هتكون أنت قدرت تلخّص وقدرت تعمل مراجعة للي فاتك، وما تنساش أي جزء. وكمان الشوامل لمّا بتيجي أي امتحان شامل فأنت بتضطر برضك إن أنت ترجع للحاجات القديمة، لأن الامتحان بيبقى شامل كذا وحدة، فما تقلقش من الموضوع ده، لأن كده أنت هتراجع على القديم في المراجعات النصفية أو المراجعات النهائية.